Voilà. Alors, إخواني أخواتي، أهلا وسهلا ومرحبا. بغينا غير واحد ولا وحدة تطلع معنا تعطينا إشارة بأن الصوت مسموع، وأظن أنا غادي نفيريفي الصوت مسموع بالنسبة لي أنا. ألو، قناة جديدة، قناة احتياطية ديال سارة شو، اللي راني حطيت الرابط في القناة خارج التغطية، وكنتمنى الإخوان والأخوات والمتتبعين والمتتبعات الأوفياء لهذه القناة المتواضعة التحقوا بهذه القناة. هذه القناة فقط باش كندير فيها المباشر، ومنين كنسالي كنحطو في قناة خارج التغطية باش نفهم للمتتبعين والمتتبعات بأن يعني القناة خارج التغطية فيها مشكل، ما يمكنش لي نطلع في المباشر. فوالا، هادشي سبق ليا وضحته، ولكن ما عندناش مشكل اللي ما عندنا حتى شي واحد. انا كما دائما كنقولها، كنديروا بحال جونغ يعني فيديو، ولكن هاد المباشر ماشي بحال فيديو باش ما نخلطوش. هنا كنهضر سبونطاني، ما كندير لا مونتاج لا والو. غادي نواكب اخواني اخواتي الاعزاء في هذه الكارثه، هذه الكارثه اللي وقعت هذه دابا ازيد من 3 ايام 4 ايام ديال السبته. و السؤال الكبير واللي خاصو يتطرح، طرحوه بعض القنوات ولكن ما طرحوش الطوابريه والطوابريه واللي كيقولوا الله الوطن الملك. حتى واحد فيهم ما خرج استنكر هاد الكارثه. جالسين كيتعاطاو غير مع بعضياتهم، ريغلومون دو كونت، باش تعرفوا نتوما مع من، باش تعرفوا نتوما مع من عايشين. النهار اللي غيوقع لكم مشكل حتى واحد ما غيهضر عليكم، حتى واحد ما غيهضر عليكم، حتى واحد. هذه غير جانبا كاع يعني العالم كتعرفوا شنو هو العالم كيهضر في هاد الكارثه اللي وقعت ديال الهجره الجماعيه. العالم كامل كيستنكر او كيعطينا يعني معلومات 24 سور 24، كيعطيونا شحال من واحد توفى، كيعطيونا شحال واحد رجع للمغرب، الا الحكومه ديال خنينيش اللي ضربتها القوى. اللسان تصرت ليهم. هنا خاصكم تطرحوا ماشي غير سؤال واحد، غتطرحوا مليار ديال الاسئله. علاش هذا الصمت؟ والصمت حتى على الوفيات، والصمت حنا عرفنا العدد ديال الوفيات الى حد الساعه اللي كنهضر معاكم 70 وفيات اللي غرقات واللي ماتت والدولة المغربية لا تحرك ساكن. كتموت غير 10 ولا 5 في شي دولة كيديروا حداد، و70 هذا كنهضر معاكم الى حد الساعة 70 شاب وشابة اللي هما داهم البحر ولا تلاحوا ولا هادو تلقاو، لان هاد احصاء هادوك اللي تلقاو وباقين ما عرفناش اللي
البحر باقي ما لاحوش، وباقي ما عرفناش شحال العدد غادي وكيزيد. واش خرج شي مسؤول مغربي، شي مسؤول في الحكومه، واش خرج وعطى لكم 30 سكوند 30 ثانيه يهضر على هاد الكارثه ديال هاد الشباب، وخاصه اللي ماتوا، خاصه اللي ماتوا. واخا خرجوا، ما كاينش شي واحد في العالم ما خرج كيدوي الا حكومه خنوش. شنو كتعني؟ كيقول لكم اخنوش تلاحوا في البحر ياكلكم الحوت، ما عندنا ما نديرو بكم، ما عندنا ما نديرو بكم. وشتي هاد الشباب اللي اقل من 25 سنه راه الذهب، والذهب بالنسبه للدول الاخرى الاوروبيه، اسبانيا، فرنسا، المانيا، وبزاف ديال الدول اللي عندهم الشيخوخه، عرفتي ملي كيشوفوا هادوك الشباب من 25 عام لتحت والمغرب كتلوحوا في البحر، شنو غدير هي؟ شنو غدير؟ غادي تحل لهم الباب، اولا غتحل لهم يعني غتقول لهم مرحبا؟ بطبيعه الحال ما غترحبش بكل شيء، ما غترحبش بكل شيء، ما غترحبش بكل شيء. ولكن هاد الوزير الاول الاسباني ربي عطاه واحد الدماغ اللي ما عطاش الاخنوش واللي معاه. هاد الشباب سي دو لور، سي دو لور غار، سي دي بيير غار اللي المغرب ما عرفش كيفاش يتعامل مع الشعب ديالو اللي هو شعب صغير والشعب يعني ناضج. وهاد الشباب كلهم خرجوا بلا يعني بلا ديبلوم، بلا فورماسيون، ما كاين والو، مليوحين للزرقاء. شنو بغيتو يديروا؟ والبحر وانا اللي كنستغرب فيه هما بعض الاشخاص وبعض لا حول ولا قوه. واحد السيد ضيف حميد المهداوي كنظن سمعتو ربع ساعه، ما قدرتش نكملو. هو السيد عايش خانز فلوس وكيقول خانز فلوس وطالع كيقول بان كيدخل الدين في الهجره، وما علاقه الدين في الهجره، وما علاقه احنا مسلمين، احنا مسلمين الجاليه المغربيه في بقاع العالم، حتى واحد ما تخلى على الدين ديالو. كاينين ربما، ولكن بصفه عامه احنا نعيش في فرنسا، نعيش في المانيا، نعيش في روسيا، نعيش مع فين كنبقى مسلمه. الارض ديال الله سبحانه وتعالى. انبعاث تحياتي لك حبيبتي، تحياتي لك، شكرا لك على الحضور. اذا كنسمع هذاك الضيف ديال حميد المهداوي، جافي اونفي دو فومير. عرفتوا شنو هي جافي اونفي دو فومير؟ جافي اونفي دو فومير، وكيهضر يعني بحال هو زعما رجل دين، او لا هو زعما مسلم، والناس الاخرين لا دين ولا مله لهم. حنا خلينا من الدين صاحبي، خلينا من الدين كل واحد حر. اش كتعرف بان الدين كل واحد حر، يتبع الدين اللي بغى.
هذه ماشي مسألة الدين، هذه مسألة إنسانية، هذه مسألة إنسانية. شباب في مقتضى العمر كيفضل يلوح راسو في البحر وما يبقاش عايش، وانت كتهضر على السميك ديال اسبانيا. هنا ماشي هذا غباء. راه السميك ديال اسبانيا 1300 اورو، فرنسا 1500. ولكن ما تنساش بان هذاك السميك اللي في اسبانيا ب 1300 اورو، هذيك غير باش تاكل وتشرب. عندهم مساعدات اجتماعيه، عندهم ليد سوسيال، عندهم التطبيب، عندهم المدرسه يمشيو يقراو وليداتهم فابور، يعني مدرسه عموميه. عندهم مساعدات في السكن. سمعني مزيان. اما باش غطلع حكا السميك في اسبانيا ب 1300 وكيشد كتر في المغرب، الله يا ودي. كاين شي واحد في المغرب، هذوك الناس البسطاء اللي خدامين في شركات الكابلاج وخدامين سيكوريتي، كيشدوا 1300 اورو، 1,300,000 كيشدوها. راه كيتخلصوا هذوك اللي في الكابلاج 300، يعني 3000 درهم، غيشري بها قنبه غيقش بها راسو. ودوك لي فام دوميناج وكاع الناس اللي خدامين في البني وما مديكلاريينش وكيخلصوهم بالسيمانه. علاه اسبانيا باقا كتخلص بالسيمانه؟ علاه فرنسا باقا كتخلص بالسيمانه؟ كونوا واقعيين واتقوا الله. الا كانت انت تلاجتك عامره، والا كانت انت اولا انت عندك لاكسي وسوان او عندك المال، ما غتفكرش في شي واحد اللي ما عندوش حتى باش يركب في الطوبيس. واش عارف بان الناس ساكنين في المدن، بحال مثلا نعطيكم غير مثال، في مدينه الدار البيضاء كاينين اطفال وعائلات ما عمرهم ما شافوا البحر، ما عندهمش باش يركبوا في الطوبيس. خصنا نكونوا واقعيين. الضيف ديال سي حميد المهداوي ضيف بورجوازي، بلا ما تجي تهضر لينا على الدين. اللي كيهضر على الدين خاصو يكون هو اصلا يعني اما غتحط لينا الاحاديث ولا غتحط لينا داكشي. سير كولو. المواطن المغربي باغي العيش الكريم، باغي يخدم، باغي ياكل، باغي يشرب، باغي يلبس، باغي يتعالج. يمكن لك تهضر لينا الضيف ديال حميد، يمكن لك تهضر لينا على الصحه في المغرب، يمكن لك تهضر لينا على هاد المصيبه الكحله ديال المخدرات اللي كتروج، يعني بواحد السرعه ما كتصورش. لا حقا غيمشيو البلادات الكفار. هاد الكفار هادو راه كيرحبوا بينا، راه مرحبين بينا. هاد الكفار نتوما اللي كتقولوا كفار، الله يرحم ليهم الوالدين. راه شحال من عائله عتقوا، وشحال من اطفال عتقوا. هادو اللي كتسميهم نتوما كفار، هادو كفار ياك. هادو كفار، هادو كتسميهم نتوما كفار. هادو هما اللي عندهم الدين، نتوما ما عندكم لا دين لا مله. نجيكم من الاخر. نكملوا غير باختصار. غيكون لايف قصير
لان بزاف ديال الاخوان والاخوات ما كيحضروش، ما عندناش مشكل. اللي خارج اللي عنده عطله كل واحد الله يسهل عليه. خرج كل شيء كيدوي وكيستنكر وكيتضامن مع الشباب المغاربه في اسبانيا. وانتوما ضربتكم اللقوه، صارت لكم اللسان، ولو نهار ديال الحداد على 70 شاب مات. وباقي المفقودين واخا، لان هاد الدول اللي نتوما اللي كتسميوها كفار، البشر عندهم شي حاجه ثمينه، النيتخ هيومان. بالنسبه لكم هادوك الشباب راه غدبان، مات نقص من الحساب بلا ما يفرع علينا الراس. هادشي اللي باغيين، وهذه هي الحكومه ديال اخنوش، هذه هي الحكومه ديال خنينيش. ياك دار 2 ماندات وهو باقي، واللي غادي يجي هو، ولا غيبقى هو، ولا غيمشي هو، اللي جا غادي يدير نفس الشيء. راه هادي 70 عام وحنا باقيين كنتسناو التغيير. هادي 70 عام وحنا كنتسناو التغيير. غدا غير للوراء، لا الدعوه في تي جي في ولا الدعوه في لوطوروت. واحد 50% ديال الشباب قل من 25 ما عندوش حتى بيكالا. اش غيدير بلوطوروت؟ واش غيدير بلي زوطيل 5 ايطوال؟ واش غيدير بالمشاريع؟ هاد المشاريع اللي هو ما عندوش فيها فرصه الشغل، كيشوفها بحال شي فيلم نتفليكس، غير في الخيال. ما علينا باش ما نطولش، وغندوزو لنقطه اخرى وغنرجعوا بطبيعه الحال. وقبل ما ندوز النقطه الاخرى، دابا فينا هما هاد الله الوطن الملك، فين كتحلقه؟ فين كاك يا بركاسه؟ فين يا كما كيسميه الاخ ياسين ابو ضحى تحلقه جينيور؟ فينكم؟ كلشي ضرب الطم، حتى واحد ما كيدوي. هنا كتبان الوطنيه ماشي بالفم، الوطنيه بالقلب وفي الدم، ماشي في المنابر الاعلاميه. ماشي في المنابر الاعلاميه. وباش زعما انا وطني وملكي حتى النخاع، لا، حتى واحد فيكم ما وطني لا ملكي ولا موت يحزنون. كلكم غبرتوا، كلكم كدوزوا العطله بخميرين، وكلكم مرتكبين جرائم ولا حساب ولا رقيب. شوفوا هاد الكارثه غايجي مورها كارثه اخرى، والكارثه الاخرى نحن ننتظر. وغير واحد النقطه اخرى اللي رجعوا واستغلوهم بعض الصفحات، كيقول لهم احنا رجعنا الحمد لله، رجعنا لبلادنا، تما كنا كنموتوا بالجوع. لا، ماشي قضيه كتموتوا بالجوع، دخلتوا الليغال اللي حل لكم الباب، كان عليه يعطيكم ما تاكلوا، كان عليهم يعطيوكم ما تشربوا. راه ماشي سبته او العمده ديال سبته، راه ماشي اعلن باش كاع المحلات التجاريه تسد، حيت عارف ما عندكمش الفلوس، عارفكم كتموتوا بالجوع داخلين يعني ما واكلين ما شاربين. وهذوك لي كوميرسون باش يعني ما تهجموش عليهم لي ديبليي باش تاكلوا وتشربوا، قال لهم غتسدوا المكازات ديالكم. راه ماشي كاين الجوع في سبته، لا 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 لا، ما كاينش الجوع. راه 60 مليون اللي دخلات في ظرف 48 ساعه، وسبته
راه صغيره، راه صغيره، ما يمكنش ليا تستوعب 60 مليون. ما قلبتش شحال عدد السكان اللي فيها، المهم صغيره. سدوا المحلات ديالكم، اما باش غتقولوا حكا راه خلاونا بالجوع، اللي ماشي هما اللي خلاوكم بالجوع، اللي حل لكم الباب اللي قال لكم تلاحوا موتوا. وقولوا صريحين، لا حكا الحمد لله رجعت لبلادي، وديك البلاد من رجعتي ليها كتحمد الله. وعلاش ما حمدتيش الله قبل ما تغامري؟ غتقولي الحمد لله هادشي اللي كتب لي الله، فقيره وما عنديش، يعني ما نقدر لا نتكلم لا نهضر على حقي ولا والو. غتسدي فمك وغتضربي الطم. كاين ولا ما كايناش؟ ندوزو لنقطه اخرى وهي باش غنختموا. سمعوا هنا موضوع اخر، وكان عندي احساس كبير في قضيه سعاد البريقي غادي يدار الصينيه. وهذا الشخص هذا اللي هو ضري كنت شاكه فيه ازيد من 5 شهور او لا 6 شهور، من نهار اللي بدا كيهضر. ومن نهار اللي بدا كيهضر كيدير اللايفات، 3 اللايفات في النهار. عرفتوا سوق خاوي. ما علينا، غنسمعوه قبل ما غنسمعوه. غادي نطلع غير القناه ديالو باش نوريكم، باش تعرفوا. غنبارطاجي معكم غير الرابط ديالو ديال القناه ديالو بطبيعه الحال. فوالا، الو نرجع لهنا وغادي نبارطاجي معكم الرابط ديال القناه ديالو. الو بارطاجي ليكم، فوالا هي هنا. وغادي نديروا عليها واحد شويه بحال الاخ ياسين ابو ضحى، نديروا ليها شويه ديال السكانير، نسمعوا وعاد نواكبوا. غنتيستيو فيهم كيف ما قلت انا. سمعوا الكلام. قلت لكم بان هذا الشخص انا ما عجبنيش، لان ماشي هي هذه الطريقه باش كندافعوا على شي واحد او لا. هي النتيجه، سمعوا ونواكبوا. غنتيستيو فيهم كيف ما قلت انا. غنتيستي هذوك الناس ديال المتتبعين ومتتبعات القضيه ديال المرحومه سعاد. نهار الاثنين تهرسات الاخت العلاوي من رجليها. شتي من نهار اللي تهرست الاخت نزا ورجلها خامجه، شتي الصباع ديال رجليها خمجو ديال نزها، فهمت؟ ورجلها مكرفسه. وانتم كتعرفوا الوضعيه الماديه ديالها كي دايره ديال النزا. راه عارف الوضعيه الماديه، راه السيده ما عندهاش ما فحالهاش. راه كاين بعض الاخوان الله يعطيكم السر، الاخوان الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا مع الاخت نزا العلوي. واخا الو هنا غنسمعوا الكلام لو سونس، يعني فين كيمشي. غنتيستيو فيهم كيف ما قلت. اون فا تيستي. زيد. انا غنتيستي هذوك الناس ديال المتتبعين غادي تيستي المتتبعين ديال المتتبعين ديال قضيه سعاد البريقي الله يرحمها ويوسع عليها. غيتيستيهم. سمعوا متتبعات القضيه ديال المرحومه سعاد. نهار الاثنين تهرسات الاخت العلاوي من رجليها. واخا تهرسات، زيد كمل. تهرسات قبل. اسمع نهار اثنين، يعني احنا اليوم احنا السبت، الاثنين اللي فات اجي غتشوفوا. وغنطلع بطبيعه الحال القناه ديالو هوايا. فوالا هذا هو ضري. وغادي نجيب قناه ديال السيده نزهه العلوي. حنا ما خاسرين والو. الو دقيقه غنطلع عليكم. الو نزهه هي هنا. واحد دقيقه اوكي. الو غادي نمشيو ليها المباشرات ديالها، حيت هي كدير المباشرات. رجعوا هنا اخواني اخواتي، كتشوفوا قناه
هذه قناه ضري ياك، هذه قناه ضري. انا غادي نخرج باش قولوا لي واش كتشوفوها ياك، تتبان لكم. الو كتبان لكم ياك، تتبان لكم ياك. الو كتبان لكم، كنتمنى تكون كتبان لكم وكنظن كتبان، ما علينا. انا غادي نمشي عنده، غنمشي عنده. ها هو ضري، ها هو ضري، ها هما الفيديوهات ديالو، ها هما اللايفات ديالو كما كتشاهدوا ياك. حنا غنوقفوا عنده ياك، حنا غنوقفوا عنده غير في واحد فيديو واحد. هذا الفيديو اللي كتشوفوا امامكم ياك، واضح لكم؟ واضح. هذا الفيديو اللي دار ربح فيه، ها هو كتشوفوه، سطرت عليه، اللي سطرت عليه هذا الفيديو ربح فيه 2200 دولار. 2200 دولار، 2200 دولار. هذا غير فيديو واحد، فيديو واحد. وشوفوا معايا وتصوروا الفيديوهات ديالو كاملين من نهار اللي هانتوما غادي نمشي معاكم، غنمشيو معاكم بشويه بشويه. طاحوا ليه المشاهدات بطبيعه الحال، لانه ولا عاقوا به الناس كيكذب. الو هنا اخواني اخواتي الاعزاء، هو كيقول، هو كيطالب، هو كيقول عفوا بان غادي نزيدوه باش تفهموا. شتي من نهار اللي تهرست الاخت نزا ورجلها خامجه، شتي بلاتي امتى تهرسات؟ امتى انت درتي هذا الفيديو؟ درتيه في نفس النهار البارح ولا البارح. ها هي نزهه العلوي، الا كانت مريضه الله يشافيها. ها هي صاحبي، ها هي بلاتي. دقيقه نحيد غير، نحيد لي بوب. دقيقه شويه نحيد لي بوب. نحيد لي بوب. ها هي السيده، بلاتي، كتقول تهرسات، كتقول تهرسات. بلاتي خصني نحطها باش تشوفوها. كتقول تهرسات بلاتي. الا قدرت نطلع القناه ديالها. الو بارطاجي ليكرون. on va partager l'écran. فوالا اون لو بارطاج. بلا ما غادي ندوزو شنو كتقول حفاظا على القناه. انت كتقول مهرسه، مهرسه ورجليها خامجه. ها هي السيده بخير، دايره اون بتيت كوب وطالعه دايره اللايف. شوفوا معايا، شوفوا مزيان. شفتوها؟ ها هي السيده طالعه البارح نفس النهار اللي دار هو اللي دار فيديو، هي دارت اللايف على اللي مريض ورجلو مهرسه وداير القبص وصبعانها خامجين. غطلع هاي اون بيتيت كوب وهي بون مين بخير وعلى خير. شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ ياك تشوفوها. اذا الصباع ديال رجليها خمجوا ديال النزهه خمسه ورجلها مكرفصه. وانتم كتعرفوا الوضعيه الماديه ديالها. لا ما مكرفصاش، هي طالعه دايره اللايف اصاحبي. هي طالعه دايره اللايف كي دايره ديال النزهه. انا عارف الوضعيه الماديه راه السيده ما عندهاش ما فحالهاش. كاين بعض الاخوان الله يعطيكم الستر، الاخوان الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا مع الاخت نزهه العلوي. واخا وتعاون معها حتى اللي هي صديقه ديالك وكتهضر معاها وكتبارطاجي معاها. تعاون معاها انت
اللي مطلع القناه ديالك تتربح فيها الاموال طائله بصحتك وراحتك. انا ما شغليش غير باش غتطلع دير الصينيه. انت دابا طالع غنتيستيو فيهم. طالع داير الصينيه، انت دابا طلعتي صافي ما بقيتيش كتطلع في المباشرات، ربما عندك مشكل في القناه الله اعلم، ما بقيتيش قدرتي تبين كمالتك. لان علاش دابا غتخبى وراه غدير الصينيه على ظهر سعاد البريقي. وانت سميتها انا ما كنتهمكمش نتوما، انت سورتو هي ما دواتش، هي ما هضراتش، انت كتدوي بلسانها، انا ما كنتهمها حتى بحاجه. انت اللي غادي اللي عندك تهمه او اللي فيك الشك، لان الا كانت هي محتاجه هي غتطلع بلسانها غتقول لهم راني مهرسه راه الامكانيات وقبال. علاش كتهضر بلسانها؟ علاش كتهضر بلسانها؟ اذا انت اللي داير الصينيه، وهاد الصينيه راك هضرت عليها قبل. الارشيف الله يرحم. وعلاش مادام ارشيف ما تاقش بيك؟ علاش منين قلتي انت مريض سبقتي براسك قلتي مريض، داتك بنتك المستشفى وغادي تدوز للنزهه العلوي بان مهرسه من رجليها وصبعانها خامجين. علاه التهراس كيخنز صبعان د رجلين؟ الا في حاله واحده، الا كانت فيها مرض السكري يقدروا صبعانها يتاثروا وخصهم لو سوان، فوالا خصهم يتعالجوا. انت دابا مخبي وداير الصينيه بلسانك انت على ظهر سعاد البريقي. واش انت متفق مع نزهه العلوي؟ الله اعلم، انتم كتعرفوا كتواصلوا مع بعضياتكم. اقسم بالله الا كنت حاسه بكم وسختو انت بانكم واحد النهار غديروا الصينيه على ظهر المرحومه سعاد البريقي، الا كانت ما بين عينيا، لان كتبان ليا توي انشغلوا شلاهبي بالدارجه المغربيه. والشلاهبي دائما كيبقى عنده واحد الحد كيجلب الناس، زعما راه كيهضر في واحد الموضوع انساني وفي الاخر كيبان على حقيقته، اللي بغى يدافع هذا راه ماشي دفاع اولا وقبل كل شيء، لان الدفاع راه كاين في المحكمه، هذا راه كيتم تضامن كما كنضامنوا مع تامي ولكن نحن لسنا بدفاع، وماشي حنا اللي كنقرروا، ماشي حنا اللي كنصدروا الاحكام. انت الضري وقيلوشه مطلعين القنوات ديالكم على ظهر واحد المرحومه، وكل اللايف ديالك كتقول اخر اللايف وكتكتب عاجل. فين هو هاد عاجل؟ واش تعتقل؟ واش تحكم؟ هنا هاد العناوين كتبين بانك مسترزق تكور. الا بغيتي كطلب المتتبعين، ها انت دابا كتخدم نفس الخدمه ديال قلوش وقلوشه ياك. ها انت تحتي دابا يعني كلكم بحال ما فيكمش تيجي واحد اللي كيحمر الوجه. ودابا انت كتخرج كتهضر بالاسم ديالها، هي ما دوات، انت كتهضر بالاسم ديالها، شغلك هذاك. ربما عاطياك الاوكي حيت فمك تياكلك، لا ما غتخرج تهضر حيت فمك تياكلك، والا قالت لك شنو تقول. ها انت دابا تفضحتي، ها انت دابا تفرشتي، وكنت كننتظر هذا اليوم. والحمد لله اي مسترزق في لحم الميت
ولا بدا كيبان العربون ولا بد ما نذكروش عليها. ما نذكروش عليها. وانت كتطلب المتتبعين المتتبعين والمناضلين والمناضلات و في قضيه سعاد البريقي يساعدوا. مساء النور سي بابا عبد الواحد، اهلا وسهلا، مرحبا بك. اذا كان شي تدخل مرحبا بك. انا كنواكب عفوا، واذا كان شي تدخل اهلا وسهلا ومرحبا. انت دابا كتهضر على يعني على باغي دير الصينيه، دير الصينيه. ساعدوا هاد السيده هادي، هاد الجمعويه هي ما خرجت ما قالت والو. انت اللي كتهضر بلسانها. راه ديجا هنا كاينه شي حاجه ما راكباش. اللي حكا كياكلني فمي. لا لا لا، ما غنهضرش انا بسميت شي واحد وخا ياكلني فمي حتى تقول تعطيني الاوكي وتقول لي قول. وقبل ما غادي نكمل، انت تعقل في واحد المباشر سي بابا عبد الواحد نزيدوه بلاتي نحيد غير هذه لابيس باش سي بابا عبد الواحد اهلا وسهلا ومساء النور. اهلا بك لا تحياتي لك مجددا. مرحبا، انك تكوني بخير وعلى خير. كي داير سيدي؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك لاله ويبارك فيك. الحمد لله. مرحبا بك، تفضل. الا كنتي سمعتي من الاول ولا العنوان او نخليك يعني مساحه. يلا دخلت مع هاد الشلعبي وهاد الشلعبيه والصوره ديالهم. تفضل. هو هاد الكائنين هادو بجوج. تفضل. انا غنحط الصوره، انا غنتيستي هذوك الناس ديال المتتبعين. سمعوا ونخلي لك المساحه. غنتيستيو فيهم كيف ما قلت انا. غنتيستي هذوك الناس ديال المتتبعين ومتتبعات القضيه ديال المرحومه سعاد. نهار الاثنين تهرسات الاخت العلوي من رجليها. شتي من نهار اللي تهرست الاخت نزا ورجلها خامجه. شتي الصباع ديال رجليها خمجو ديال نزها، فهمت؟ ورجلها مكرفسه. وانتم كتعرفوا الوضعيه الماديه ديالها كي دايره ديال النزا. راه عارف الوضعيه الماديه، راه السيده ما عندهاش ما فحالهاش. راه كاين بعض الاخوان الله يعطيكم الستر، الاخوان الله يرحم لكم الوالدين، تعاونوا مع الاخت نزا العلوي. تفضل سي بابا عبد الواحد. لا سارة، هادو ليس بغريبين على مجال الاسترزاق ومجال ديال التضليل ومجال ديال خلط الاوراق ومجال ديال التشهير. هادو اما بجوج. الاول خاص تعرفي كما كيعرفوا مجموعه ديال الناس انه له سوابق في التجاره الدوليه ديال المخدرات. كان ابسولومو وقالها بفمه. الكبسولات اللي كيسرطوهم ويخرجوهم يا ربي السلامه، فهمت؟ وهذا شلاه به ايضا مر من التشلهيب. كان تشلهب على حزب العداله والتنميه وترشح باسمه. نعم باش يغطي لحقاش دركا كاين اللي كيتحرم بالاحزاب. فهمت؟ باش يغطي الكوارث ديالو على واحد الجانب السياسي يبعد عليه الانظار وشيء من هذا القبيل. وهادو كيكونوا شناقه. فهمت؟ هادو لا خير يرجى منهم الا الشر والتبع ديال المصالح ديالهم الانتهازيه. فيما يتعلق والله سي بابا عبد الواحد الا شميتو شي 3 شهور شميت فيه واحد الريحه ما عجبانيش. الحدس ديالك ايضا. هذه الكائنات الثانيه هي مسترزقه في الجانب الجمعوي. فوالا، فهمتي؟ ولديها وعندها كثير من السوابق. رائحتها سوابق على مستوى سميتو لها وكطلبها طليب ومزاوقه وتيرجعوا الناس اللور قبل ما تيديروا الشكايات ديالهم. وعندها واحد المجموعه ديال المؤاخذات في هذا الجانب بشكل كبير.
وهي صراحه ما كنعرفهاش، صراحه ما كنعرف من تلاحت لهذا المجال ديال اليوتيوب، وهذا دخلته من باب الاسترزاق الواسع. اكيد فهمتي، مره مع فلان مره ضد فلان، هي فين ما كيتلاح ليها لا سميتش لا يتلاح ليها داك النقب فوالا اللي كيديروا للفراخ. نعم اللي لاح ليها النقب كتمشي معاه. معاه. وحاولت تطلع على موجه ديال مجموعه ديال الملفات علا وعنسات دي منها بعض لا سميتو، واخرها وليس اخرها هو الملف ديال المرحومه سعاد البريقي. نعم فهمتي، هي تسترزق مع المتابعين، تسترزق مع اصحاب قنوات اللي حتى هما كيسترزقوا على ظهر الملف ديال السيده سعاد البريقي الله يرحمها. بمعنى وافق شنون طبقه، فوالا حسب المثل العربي. نعم هذاك شنون وتلك طبقه او لا تلك شنون. il ne faut pas chercher midi à 14h. كما كنقولوا واحد المثل مغربي اللي ان بو فولغير، ما كاين ما غنقولهاش، هذيك تتقلب على اختها 100 عام. واه لا صراحه فعلا اش اللي كاين؟ طاح الحك ولقى الغلاقه ديالو. وانا باش ما نخسروش الهضره. فوالا الله يحفظك الله يحفظك. واحد فهمت. لا صراحه هادو اي ملف كيتلهلوا عليه، عارفين ما همهمش الملف او الموضوع بكثر ما همهم حوايج اخرى. اكزاكتومون نعم. وهاد السيده هذه بعدا هي في الملف ديال السيده سعاد البريقي، عرفتي راه شي اخطاء قاتله، ماشي اخطاء، شي زلات دارت واضحه. قاتله لا سميتها. نعطيك مثال، مني جات هذيك السيده اللي كاينه في بلجيكا واللي هي حتى هي كتسترزق على ظهر الملفات ومن جمله الملف ديال سعاد البريقي فاش دخلت المغرب واحد الفتره. نعم وكانوا استدعاءات ما تبلغوش. تصوري معايا هذه. نعم حيت هي في شي جمعيه من دوك الجمعيات الاسترزاقيه اللي داروا حتى هما حقوق الانسان وفساد وكذا، وهما مجرد شلابي ومسترزقين. تصوري مشات خرجت الاستدعاءات وغاديه هي ديك السيده ديال بلجيكا قال لك حكا باش نبلغوا، مع العلم ان ما عندهمش الصفه. وكتعرفي التبليغ ديال الاستدعاءات كاين جوج د الاطراف اللي كاينين عندهم الحق ديال التبليغ، المشتكي والمشتكى عليه. المشتكى بهم عفوا لا اللي عندهم الصفه ديال التبليغ، اللي عندهم الصفه ديال التبليغ هو كتابه الضبط، من كتابه الضبط سواء ديال الرئاسه سواء ديال النيابه. نعم عن طريق دوك الاعوان تيتسموا في كتابه الضبط اعوان التبليغ. مفوض قضائي كنتكلم؟ لا ماشي مفوض قضائي او لا المفوض القضائي، لحقاش المفوض القضائي بوحده. هادو جوج، يا اما اعوان التبليغ ديال كتابه الضبط ديال المحكمه اللي كيجيب لك السلعه، او لا المفوض القضائي. هادو هما اللي كيبلغوا الاستدعاءات. ما ممكنش انت كشخص لست بمنتمين لكتابه الضبط مكلف بالتبليغ، ولست منتمي لمهنه المفوضين القضائيين او كاتبه المحلف. نعم عاد باش نزيدوا الطرف الثالث اللي عنده الصفه ديال التبليغ هما الشرطه، ملي كيتكلموا بالتبليغ عن مجموعه ديال القضايا ديال النيابه العامه اللي كتتعين عليهم القضيه ديال التبليغ. نعم اذا هنا غاديين ودايرين فيديو دايرين مباشر وحنا غادي نبلغوا وكذا وهذا،
وها هما جوجات ما كاين مفوض، ما كاين كاتب ديال الاسم، ومشاو فعلا داروا هاد العمليه هذه راه وكتهضر تتقول ان عندها صفات التبليغ. نعم هذه اللي هي بلجيكا اللي خرجت حلقه، حيت الحمار ما كيحشك ما كيعرفش ريحه السكنجبير من الريحه الاخرى. نعم كتسحب راسها هي اللي راه انتمت لشي جمعيه دايره داك اليافطه ديال حقوق الانسان ولا شيء من هذا القبيل، كتعطيها الحقوق وان تعالى لان ما فهماش، لان خارقه القانون. هي خارقه القانون، لان اصلا ما فاهماش، لان الانتماء ديالها للجمعوي استرزاقي محض، لان حتى هذاك الاطار اللي ما كيبحثش في المنتمين ديالو لانه هو استرزاقي اصلا وغير معني بالموضوع ديال حقوق الانسان. لان اي اطار يحترم نفسه سواء في المجال السياسي ولا النقابي او الحقوقي او الجمعوي بشكل عام، الا ما كانش كيدقق لمن كيعطي الصفه الجمعويه او الحزبيه، وهذا عرفيه مجرد تنظيم استرزاقي ليس الا محض. اذا هاد خيتي من الجهل ديالها المركب تعتقد ان انتماء لتلك الجمعيه كيعطيها الحق انها تبلغ، والحال ان المساله مساله فيها انتحال صفه ينظمها القانون. ما يمكنش جمعيه تبلغ، اللي ما قاريش كاع القانون، ما قاري والو، ما كيعرف والو، غيفهم هذا الشيء، غيفهموا. وتصوري معايا هذه المخلوقه هذه وبانتمائها للجمعوي، والاخرى زعما كاين راه كبرت عاشت في ديار المهجر وشافت ثقافات اخرى وكذا الى غير ذلك، وبقات سط المثقوب. راه ماشي سط المثقوب، وغادي ومن تحليل صفه ديال التبليغ. ما يمكنش بل اكثر من هذا سيداتي، هذه المخلوقه هذه وفي مباشر وتقول بانها عندها الصفه ديال الاعتقال. هو الصفه ديال الاعتقال. ويلي العداو نضرب راسي مع الحيط ولا شنو؟ شوف الصراحه هذه غير واحد جوج نقولوا انتلاحيه مرتكبه واحد بالعاده ديال الحوايج. هضره واحد المريض عرفتي شنو ادعات وتتعرفيه ادعات من خلال المفجر ديالها هو ان في احد المراحل ديال الملف ديال السيده المرحومه سعاد ادعت بانها استرشدت بها النيابه العامه. ويلي السي بابا عبد الواحد علاش غتسترشد بها النيابه العامه؟ هي ما ليست بطرف، ليست طرف في ولا شوف هو الاطراف وما كتسترشدش بهم النيابه العامه. فوالا فهمت. نعم انا شميتها سي بابا عبد الواحد وحق الله العظيم. شوف لاله ساره الحدس ديالك في محليه، هي لحقاش هي فيها الجهل المركب. تعتقد كاع دوك اللي غيستمعوا ولا غيدوزوا من السمع ديال تعتقد كاع الاخرين اغبياء ما غيفهموش. انت عرفتي انت فهمت. انا كنت كتدخل عندي في القناه ديال الخارج التغطيه، كنت كتدخل كتخلي تعليق واحد اللايف كنت دايره في واحد المباشر كان في موضوع ما كنتش كنهضر على تحليقه ولا شي حاجه بحال هكا، وكتكتب ليا واحد السميه ديالو مع ديك السميه اللي كتبت، قلت لها سمحي لي ماشي الموضوع، وهي ما عجباش الحال. يعني يا غتمشي معاهم يا انت ما تسوى ما تصلح. فوالا قلت لها سمحي لي ماشي الموضوع. تفضل سي بابا عبد الواحد. طلع معنا حليمه من المغرب، كنتمنى تكون بألف خير ان شاء الله. تفضل. الله الرحمن الرحيم. تحياتي لله حليمه، ونتمنى كل اسره كريمه تكونوا بخير وعلى خير وعطله سعيده. عطله ممتعه وسعيده ببلادك.
الحمد لله. وقلت لك قالت لك انها تسترشد بها النيابه العامه، وبانها كتدخل عند الوكيل تعطيه تقارير، وقالت لك ان اش من في تقارير واحد المرحله ما عرفتش ياك في واحد المرحله الله يعلم على لا هي دركا كتعاود للخبير شي ناس ما كيخدموش العقل ديالهم وحاقره الناس، فهمتي؟ لان بنادم ملي كيعاود شي حاجه اللي ما كتدخلش للدماغ راه كيحقر. بيان سور، بطبيعه الحال بطبيعه الحال آه، كيحسبك. وقالت لك ان في واحد المرحله في هذه الفتره اللي كانت تهضر في القضيه ديال استرشاد النيابه العامه بها على نعم. حسب قولها، نعم. قالت لك غتفاجئ الناس وغيلقاوها بجنب النيابه العامه في احد الجلسات. ويلي، ودفوها ولا عطاوها شي بوست ولا شنو؟ لا ما كتبانش شبح. ويلي استغفر الله العظيم. تفضل سي بعد واحد، تفضل. ما كنقدرش تفضل. لا زعما كي راه كل كنت راه شي حوايج كنسمعوهم زعما خص بنادم. واش بعقلو ولا خارج من المارستان. تفضل سي بعد واحد، تفضل. هادو بجوج لا بجوج ديال المسترزقين بيشغلوا. انا دابا خديت يعني شلابيه يشغلوا شلهبيه باللغه العربيه. شلهبيه مناقطيه ما كاينش المشكله، وما كاينش عندهم الذمه. لا والله ودي سي بابا عبد الواحد، واش اللي عنده الذمه كيسترزق في الموتى، ونقدروا نديروا قناه ونطلعوها، ولكن نسترزقوا في الموتى. نلعب ببنات الناس، نغرر ببنات الناس انطلاقا من اليوتيوب. ومني كان في واحد الفتره مع داك الزرباوي كيخلاه الاخ ياسين الله يذكرو بخير، لا سميتها وباقي ولا سميت هذا رد السجون، فهمت؟ وخريج ديال المافيات، لا سميتي ليه. وشنو كتنتظر؟ شنو غننتظر انا؟ وشنو كينتظروا المتتبعين من واحد من خريج التجاره في المخدرات؟ انتظر منه انا يتاجر فيما يضر الناس. ايوا بيان سور. واش غيراعي للناس؟ ابسولومون با. فهمت؟ وبالتالي زعما كاين اي حاجه تجي من هاد الشلاعبيه كما خليتيها ما نستغربوش منها، لان هذه طبيعتهم وهذه الوظائف ديالهم. حتى ولو يكون هازين اي شعار باش ما كيبقاش الشعار هو المهم او لا الموضوع اللي راه فيه المهم. وراه ما بقاش بابا عبد الواحد، اسمح لي، وراه ما بقاش كيهضر في الموضوع، راه ولا كيتعاطى مع قيلوشه وقنيطري. واش اللي كيهضر في واحد القضيه انا بغيتو غير يجيب لينا ياك هو مهتم بالقضيه ويجيب لينا الدلائل ويبقى في الموضوع، ماشي غنتعاطى مع هذا كيسترزق اولا مع القنيطري اولا مع المكناسي اولا مع شكون هو. لا سيدي كتعرف القضيه. ايوا هما خريجي مدرسه واحده ديال التشهير، فهمت؟ مدرسه واحده. غنقول لك واحد الحاجه، شوف ماشي مخرجي ديال مدرسه التشهير، هادو مخرجي ديور او الديور ديال صافي ما نذكروش عليها. ما يطلع حتى شي واحد يقول كان حكا ما عرفت ديك المنطقه ديال قنيطره شنو كيسميوها، يعني غرباوه. لا شوف لا صراحه، شوف انت واحد ما يقول لك راه القبيله الفلانيه ولا الجهه الفلانيه، راه فين ما مشيتي لا شوف فين ما مشيتي كتلقى الحجر والطوب، فين تلقى الفاسد تلقى الصالح، وفين تلقى الصالح كاين الفاسد.
فوالا هذا اللي كنهضروا على فلان من المنطقه ديال الغرب او لا المنطقه لا ديال الشمال لا لا ولا لا الجنوب هضره وكنقدحوا فيه، خاويه. راه ما كنقدحوش في المنطقه، اولا لا كنشكروا فيه، راه ما كنشكروش في المنطقه، لان المنطقه بعيده عن الافراد، ابسولومون ابسولومون. بعيده عن الافراد. حنا نعم كنناقشوا الافراد والسلوكات ديالهم، نعم لان فين تلقى الفقيه، فين تلقى القمار، فين تلقى الشلابي، فين تلقى في البلادات كامله، فين ما مشيتي كاين فين ما الصالح مشيتي والطالح. تلقى دابا الارض اللي صالحه للزراعه، وتلقى الارض اللي فيها الصفا نعم والكديات. فوالا سي بعض الواحد نعم لاله. ربما سمعتي ربما سمعتي ولا ما عرفت واش كان عندك الوقت باش تسمع واحد الضيف اللي صادفوا السي حميد المهداوي. راه انا ما اللحم ديالي تبورش. لا ما سمعتلوش، شحال هذه ما شفت، لا غاليوم غاليوم. شحال هذه ما شفت المهداوي مع بعض النتف مؤخرا، ولكن في هاد اليومين الاخيره ما شفتش كاع عليه. بغيتك تشوف ديال الفيديو ديالو الاخير اللي داروا غير شي ساعه دابا ولا ما عرفت ما كاملاش. استضاف واحد الشخص كيسميوه حمزه، سميتو حمزه. حمزه ياش واحد اللحيه، واحد باقي صغير ما كبيرش. نعم اش كان دو اشنو دار جاي يعني هذاك الضيف مع الاسف الشديد كيهضر بقال الله قال الرسول والدين و وقال هذه هي اللي اثارت يعني الانتباه ديالي، وماشي غير انا، التعاليق كلهم تيقولوا لحميد المهداوي هذا ما كانش عليك تستضفه. شنو كيقول؟ يعني كاع هاد الشباب اللي يعني اللي غامروا بحياتهم وتلاحوا في البحر او لا او ما بقاش في الموضوع واللي كيهضر في الدين، هاد قال لك كاع هادو اللي غاديين لهاد البلدان، هاد البلدان اللي حنا كجاليه مغربيه في بقاع العالم حنا كنعيشوا هكا في بلدان، في بلدان الكفار. فهمتيني؟ نعم انا ما كملتوش، ما قدرتش نكملو. دابا حنا كمسلمين مغربي جزائري تونسي في منين ما بغى يكون، حنا كنعيشوا في هاد البلدان عند هاد الناس اللي هما كفار، وحتى حنا غنوليو كفار ونسى بان هاد البلدان اللي كنعيشوا فيها حنا اللي كيقولوا هما البلدان ديال الكفاره، هما اللي عندهم الحقوق وهما اللي كيطبقوا داكشي اللي كاين في القران. نعم لاله. دابا منين كتسمع واحد الفقيه وهذا قال ليه السي حميد المهداوي قال ليه انت يعني عايش بخير وخدام في شي شركه ديال البترول ولا ما لاباس عليه، لاباس عليه. دابا هذا كيفاش غادي يحن فيا انا ولا غادي يحن في واحد اللي تلاح في البحر؟ ما يعقلش عليك، لانه هو خارج التغطيه، خارج. قال لك حقه السميك في اسبانيا، ونخلي لك غير واحد الدقيقه، قال لك حقه السميك في اسبانيا 1300 اورو، فرنسا 1500. واخا سيدي حنا ديك 1300 ديال الاورو ديال السميك ديال فرنسا كيشداش، واش هي السمك في المغرب؟ وخلينا من السمك في المغرب. منين كتشد السميك في واحد الدوله ديمقراطيه، فرنسا، اسبانيا، طاليان، فين ما بغيتي، ديجا راه اتوي ديكلاغي كتخلص الواجبات ديالك وكتستافد من العلاج، كتستافد من السكنه، كتستافد من المدرسه العموميه، وإلا مرضتي غتمشي تعالج، وإلا وقعت لك شي اكسيدون وما عندك حتى ريال غيهزوك وما غاديش يقولوا لك خلص.
هادشي ما هضرش عليها، هو حجه غير السميك، حجه السميك زعما سي غيان دو تو 1300. واخا سيدي، واش انت كتعرف هذاك السميك صاحب السميك بان عاطينو السكنه سوسيال؟ واش عارف هذاك اللي عنده السميك بان ولادو كيقراو في المدرسه عموميه؟ واش عارف بان عنده مساعدات؟ واش عارف غير هو هضر بواحد الطريقه اللي كيهضر على البلدان اللي ما هو ما عارفش شنو هي، ما عارفش شنو هي الديمقراطيه، وما عارفش شنو هي حقوق الانسان. نعم. وبغيتك تسمعوا. نعم داكو. ان شاء الله الا كان عندك الوقت بطبيعه الحال. ما تفضل تقدرش. سي ابو عبد الواحد. قلت القضيه هضرتي عليها ديال السميك لحد الادنى الاجور. نعم. هذا كيبين على الجهل ديالو المركب حتى هو. الله يرحم الوالدين. المكارثه ديالنا هما في المتعالمين. راه ما يمكنش لينا نقارنوا ما بيننا وما بين ملي كنجيو نهضروا على الحد الادنى الاجور، راه مقارنه مع مستوى المعيشه والخدمات الاجتماعيه المقدمه من طرف الدول. الله يرحم لك الوالدين. دركا ملي كتجي تشوف الحد الادنى للاجور، واش يقدر شي واحد يقول لك الحد الادنى للاجور في المغرب؟ ماشي على مستوى الترسانه القانونيه، ولكن على مستوى الواقع. فوالا. والكتله ديال العاملين اللي كاينه، ما نهضروش على الموظفين، على المؤسسات العموميه. نعم هذيك حاجه. نهضروا على القطاع الخاص مثلا، نموذج اللي كاين فيه واحد الكتله نعم. كبيره بزاف. واش نعم. يقدر شي واحد يقول لك بان شحال ديال المعامل وشحال ديال الشركات كيحترموا الحد الادنى الاجور المقرر في القانون، وشحال من ساعه كيخدموهم مقارنه بتوازي مع ساعات العمل؟ غتلقى الكتله اللي كتستافد من الحد الادنى الاجور المقرره قانونا نعم. لا تتجاوز في احسن الاحوال الثلث. فوالا. في حين ان الثلثين وهما القاعده الكبيره، لان القاعده الكبيره كتدير واحد ليستيماسيون ممكن تخرج بهذه الخلاصات. نعم. لان الواقع هو اللي كيحدد الاشياء. ابسولومون. كتلقاها دون مستوى الحد الادنى للاجور. هذه وحده. نعم. وحتى لا كان عند الانسان الحد الادنى للاجر، نعم. مقارنه مع مستوى المعيشه اللي هو مرتفع لا يساوي شيئا. سي لا ميزير. اذا ديك القاعده الكبرى اللي ما واصلاش للحد الادنى للاجور معاناتها مضاعفه اكثر من اللي عنده مستوى الحد الادنى للاجور، ولكن مقارنه مع مستوى المعيشه كتلقى الشهر ديالو كيكملوا بالكريدي وخصو ما يمرضش لا هو لا الاسره ديالو، هي الاسره الصغيره. نعم. فما بالك الا لقيتي هذاك اللي تيشد المستوى الحد الادنى للاجور، لقيتي ما غاديش ير بالاسره ديالو الصغيره، بمعنى غير هو ومراته ووليداته. نعم. لا راه كتلقيه هز العائله، هز الاب وهز الام هز الاخ هز الاخت. اضعاف الايمان غتلقى عنده اخ واخت هز ما خدامينش، اضافه للوالدين الى غير ذلك. بمعنى حتى هذاك المستوى ديال الحد الادنى الاجور اللي عنده، وراه هذه كيعانيو منها عاوتاني فئه واسعه من الموظفين. اكيد. فهمت؟ راه كتلقاي بنادم يواصل 5000 درهم، واصل 8000 درهم، واصل 10000 درهم. نعم. ولكن راه ماشي هو والمراه ديالو ووليداته، راه مع 10 الناس. من الله يرحم لك الوالدين. اذا
حنا ماشي باقي، حنا راه لولا، شوف القضيه لا ساره، راه لولا التكافل الاجتماعي اللي كاين عند الاسر، نعم والله حريرتنا الاجتماعيه والاسريه ما يكفاها خروق ولا يكفاها شراوط. نعم نعم كما كنقولوا. نعم نعم. فهمت؟ راه كتلقى موظف، كتلقى واحد خدام. حنا ما عايشينش ديك الاسره الاسر الانويه كما في اوروبا. نعم نعم اكيد باقي عندنا داك التكافل العائلي. نعم باقي تلقى الموظف والعامل اللي مسك عليه، كنقولوا مسك عليه الله بانه وصل لحد الادنى الاجور وفاتو شويه، رغم غلاء المعيشه كتلقاه باقي كيرأف على والديه ويرأف على خوته. وجي سبب واحد الشيء راه كنعيشوه اليوم، كنعرفوه في المجتمع ديالنا المغربي. وانا شحال من عائله كنعرف، وشحال من عائله غير اللي قرا وراه واحد خدام على غير هذوك كيعطوك النموذج ديال المجتمع المغربي، ومحرم وما قدرش تيتزوج، وتيقول ويلا تزوجت ولدت وليدات وامي واختي وخويا. فعلا كيبقى هو مسكين عازب وشرف وهرف وخدام على العائله. عندنا زملاء ديالنا كنعرفوهم هكا، كنعرفوهم يعني شخصيا في العائله عندنا وفي الجيران عندنا، الوالدين في الزملاء ديال عندنا بامكانهم وفق المدخول ديالهم بامكانهم انهم يكونوا اسرتهم، ولكن ما مستطعينش. علاش؟ ما يمكنش، لانه تيفكر كتلقى عنده، وانا دركا كنهضر معاك وحاجين قدام عيني مجموعه ديال الزملاء كيقول لك غنحير انا في وضعيه مريحه، ولكن الدوله بدغدا ملي غتولي عندي اسره صغيره ديالي الى غير ذلك غنقص، وانا باقي عندي واحد اختي باقي مسؤول بهم، رغم انه اخوان باقي مسؤول بهم ووالدين الى غير ذلك. بمعنى حتى الانسان يوصل يكون عنده الاكتفاء الذاتي. راه ما كافيش، راه داك الاكتفاء الذاتي بين مزدوجتين. اكيد. بمعنى مستوى ملي كنحدوا الحد الادنى للاجور مع مستوى المعيشه الطالع، هنا فين كتبان الكارثه. بالنسبه لاوروبا مستوى المعيشه راه غادي متساوي، داك المستوى الحد الادنى للاجور غادي متساوق مع المستوى ديال المعيشه. بلوز او موان. هاد السنين الاخيره شويه كاين واحد شويه ديال الديكالاج، ومع ذلك كاين خدمات اجتماعيه موازيه تقدمها الدوله. نعم. حنا اشنو كاين على المستوى الاجتماعي؟ انا مثلا نسيب بعض الواحد، انا توصلت بواحد ان كوريي غا شي اون سومين دابا، لقيتو في لابواطو ليتر لو مير ديال ما كومون ديال المدينه اللي كنعيش فيها. شنو داير في داك الكوريي؟ يعني الا كنتو مختصين، ما عرفتش شنو حنا لي ريفونو ديالنا ما عارفش، ولكن داك الكوريي كيتصيفط لكاع الناس السكان ديال لا كومون ديال هذاك لو مير. و سي اون بوتيت كومون صغيره ما فيهاش حتى 3000 يعني ولا 2000 واحد ساكن، ما علينا، صغيره. الو كتب فيها باش كتعرف بان كيفكروا فيك. واش عندكم مشكل مقهورين من الصهد؟ واش الا كان البرد واش كتقدروا تسخنوا؟ واش تصور غير هادي بلا ما كنجاوبوه راه كتزيد لك في العمر ديالك 10 سنين. التواصل ديال المسؤول مع الناس اللي مسؤول عليهم، يعني حاسب
بلا كومون ديالو عارف الناس وسين كومون ما شاء الله فهمتي. عنده الحس الانساني فوالا والحس ديال المسؤوليه. فوالا مقارنه معنا حنا للاسف، حنا الان كداو 60,000 اللي دخلت للجهه الاخرى، وكاين المتواصله واصله في حدود التقديرات الاوليه 70 دابا 70 درك. هاي 70 والمفقودين اللي سميتو لا ولا واحد خرج من المسؤولين خرج، بل اكثر من هذا. وكتلقى مسؤول هذا حداد ديال الدوله كدير حداد سي بابا. الان كتلقى مسؤول، نعطيك مثال ذاك محمد الشوكي، كتلقاه خارج الان موزع ممول، واحد المنشور ممول انا مختلس عليه وفرحان بهذيك اللبسه ديالو انه حضر البيعه. مزيان حضرتي البيعه، ولكن باش تخرجها وانت المجتمع انت الشعب كامل حزين في واحد السجون ما ديش حتى بكلمه. مع الاسف المجلس الوطني عاوتاني ديال حقوق الانسان اللي هو العله الوجود ديالو، والتوحيد الوجود ديالو هو الجانب الانساني. وفينا يمين الرعياش واش صارت لهم اللسان ولا ضربت لهم اللقوه؟ ضربهم اللقوه لا صراحه، ضربتهم اللقوه يعني تلاح موت ما شغلناش. بمعنى المواطن عندهم كالدبان. وكيفاش ما الدبان؟ والدبان كتحل فيه ملي كيدخل عندك تتحاول تحليه الباب ولا دير كوروندير باش يخرج وما كتبقاش تقتلو للاسف. مع الاسف سبب واحد كما قلت انت الان حنا في هذا سميتو اللي راه خصنا نكونوا في حداد وطني. ومنين غير كيموتوا 3 4 الدول الديمقراطيه كدير حداد و70 واحد وحنا باقيين والرقم باقي غيطلع. وخرجوا كاع الدول والدول في العالم خرجوا رؤساء، خرجوا وزراء، خرج واحد لونسيان واحد كان في لونيو اوروبيان قال واحد الكلمه طرح عليه الصحفي في واحد ان بلاطو تيليفزي هنايا في واحد القناه فرنسيه، طرحت عليه واحد السؤال وسؤال صعيب. قال شنو جاوبه؟ قال ليه بلا ما نزيدوا عليهم يلا وديالنا ضرباتهم اللقوه. لان في قضايا اللي كتهم البلاد وكتهم المواطن كتشدهم اللقوه باش تعرف بمعنى باش كتعرف بان ما عندهمش الكبد لا على البلاد ولا على ولادهم البلاد. هادو جاو يسرقوا البلاد ويسرقوا ولاد وبنات البلاد. باقي ما يشبعوش، هادو كيعيشوا على الدم، باقي ما يشبعوش المواطنين ديالهم، باقي ما يشبعوش، ما يشبعوش وما يقنعوش، ما يشبعوش وما يقنعوش وما فيهمش ولا ذره ديال اللحيه. هادو وما عندهمش ذره الوطنيه ولا الملكيه ولا ولاد الشعب ولا ابدا لا صراحه. لان الواقع يفضحهم، لان الوقائع تفضحهم وتكشف عوراتهم. لا علاقه لهم روحيا بالبلاد ولا الناس ديال البلاد، ولا علاقه لهم بالمؤسسات والغير على المؤسسات على الاطلاق. مع الاسف لان الواقع والوقائع تكشفهم وتفضحهم. امتى اما هاد الامعاء اللي كيهضر باسم الدين وكذا عليه ان يستحي من نفسه. لان مني كتشوف الضفه الاخرى هذاك الجانب الديني
بوحدو لا علاقه له بالسميتو. لا علاقه بابا عبد الواحد. الجانب ديالهم الانساني والعلاقات الاجتماعيه هي التي تحدد. وشوف نقول لك واحد الكلمه، شي دابا شي 3 سنين مع 4 سنين عرفتي لا السويد داروا واحد يعني واحد ماشي احصاء، الدوله في العالم هي السويد اللي كتطبق ما في القرآن. الله صرا. نعم. لا صرا. يلا دابا غادي نقولوا ليها دولة الكفار. لا ابدا. والكفار عايشين معانا. والله خاص نعاودوا النظر في مجموعه ديال الاصطلاحات ومجموعه ديال المفاهيم. راه اكبر كافر هو الذي يتحدث بالدين وكيقول وينتمي الى منظومه دينيه وياتي على نقيض تعاليمها. قال لك سيدي هادوك اللي تلحوا في البحر هادوك علاش ما عجبهمش الوضعيه ديال المغرب وبنادم القي ما ياكل. راه كيقول المثل الشعبي تقد ما يهرب من دار العرس حتى واحد بحال واحد الاماعات، ذاك الفقير في دماغه وفي روحه، وذاك الشرقاوي اللي ما شرقاوي ما استحمص حتى في الجانب ديالو الروحي. كيهضروا وكيهضر ما كتعرفش بنادم، ولكن ملي كتجي تشوف المربط وكان غير يسكتوا سي بابا عبد الواحد. وظيفته ملي كتلقاهم معاون من معاون الهدم الصهيوني وكان غير يسكتوا صافي كيدي وظيفه ديالو مخلص بالعربيه تاع سهام النقد. انا تجاوز معايا انا هذاك الفرض العادي سي بابا عبد الواحد بالعربيه تعرفت مخلص ماجور فعلا. هذاك المواطن المغلوب على امره لا سميتو سهام النقد المسؤوليه راه يتحملها المسؤولين قاطبه. ابسولومون. راه قلت لك البارح، قلت لك الله صرا هي القضيه ديال الدعم الجمعوي. شي هذاك الدعم الجمعوي كون كانت جمعيات ديال بصح ما كاينينش، وكان هذا مستفدش من هذاك الدعم ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، راه ما كناش نشوفوا هذا الخلق غادي. المبادره الوطنيه للتنميه البشريه بوحدها وخارجين السي بابا عبد الواحد. كاينه شنا صناديق اخرى وشنا حويجات اخرى اللي سميتو اللي هذا كان ملي كنهضروا تحميل المسؤوليه للسلطات المحليه في المقدمه. نعم. لانها ادرى وتلك وظيفتها. الان ولات هي حزب بدون حزب مع الاسف. فهمت؟ صراحه قال للاسف لا سميتو هادشي كيضر في القلب السي بابا عبد الواحد. نتمنى ان تكون على حسب المثل رب ضارة نافعة. نتمنى ان تكون ما حدث وما يحدث نعم صحوة لبعض الاطراف لكي تقوم بمهامها، وصحوة لما تبقي من الحكماء بين مزدوجتين الذين تواروا للخلف وخلاو الشناقه والخارجيه يديروا ما بغاو، ان يعودوا لاداء مهامهم ووظائفهم كما يتطلب الامر. ونتمنى صحوه ويقظه للمواطن بان الحلول الفرديه ليست مخرجا الا مخرج فردي، ولكن لاصلاح ذات البين اللي كاين في الامور، اصلاح ما المعطوبه، الامور ديالنا المعطوبه، تتوجب البحث عن سبل لحلول جماعيه في البلاد. نعم صحيح انا ما كنلومش كما انت كما مجموعه ديال الصادقين واللي قلبهم على البلاد وناس البلاد ما كنلوموش. كنطرحوا اسئله فين غاديين هاد المسؤولين؟ واش غاديين للبلاد الهويه؟ واش مسؤولين على هادشي اللي كيديروا، ولا كاين شي محاسبه ولا شي عقاب؟ لحد الساعه كلشي
بخميرين، اللي بغى يتلاح في البحر يتلاح، واللي بغى يموت يموت، واللي مريض يمشي ضراه رجليه، عنده السكر عنده ما عرفت شنو يمشي يقطعها. وملي كتمشي عند الطبيب اضعف الايمان دابا 300 درهم، هذه غير باش يشوفك ويعطيك التحاليل وجباد الريح 1500 2000 درهم، يولي ما عندوش لي الله يولينا الله كاملين الصبابة عند الواحد. غير حاجه وحده، يسدوا فمهم وما يقولوش على هاد البلدان بلدان الكفار ابدا. هذيك بلاد الانسانيه، ما يخلطوش الدين، ما يخلطوش الدين. لا فرق كبير. الحديث على الدين، شتي الدين بريء بريء منه، ما عنده علاقه. الله يرحم الوالدين. في التحديد ديال شتي الدين باش تفهم. لا الانسان ما فيش الانسانيه، راه لو يكون يقيم الفرائض والنوافل سميتو ليها، راه ليس فيه ذره ايمان ولا علاقه له بالدين، لان الدين المعامله، فوالا الدين الانسانيه، وفين ما كاين الانسانيه كاين الدين. نعم نعم نعم. حتى ولو بدون دين، ولا هم دينهم، واللي ما باغينش يفهموا لهم دينهم ولينا ديننا. حريته هذيك الفرضيه راه علاقته ما بينه وما بين الخالق ديالو، لست مسؤولا عنه. انا مسؤول اللي كيهمني واللي هو اللي المحدد الاساسي في علاقتي معه هو الجانب الانساني فقط. مني كنلقاه كريم انسانيا، هذاك راه مؤمن حتى ولو لم يكن عنده شي دين، واخا ما عندوش دين مؤمن. المفاهيم ديال الايمان، مجموعه ديال المفاهيم ديال الايمان يجب ان تخرج من الصندوق المغلق. هنا كيخلطوا، شوف لا صراحه تفضل واحد لا ديني ولكن كريم انسانيه ولا واحد كيدعي انه مسلم ومؤمن وفقير منه بخيل من الناحيه الانسانيه، انه اللي اقرب للايمان. نعم اودي قلت سبب على الواحد كيخلطوا ما بين الدين وما بين انا بغيتك تسمع. كاين جوج الحويجات الله صار في هذا الامر ديال الخلط. كاين جوج الحويجات كتخلط جوج الحويجات، يا اما جهل مركب، يا اما الانسان اللي كيخلط فيهم جاهل جهلا مركبا، او لو بد الحرام مقطر من فعيله يمارس التضليل والتغليط. هذه هي النقطه ديال هذا الشخص عند سي حميد المهداوي، ولد الحرام مقطر صف. لان الصراع ديالنا في الوجود وفي التعايش او لا عدم التعايش راه ماشي ديني، ماشي افقي، راه عمودي، والمركز الاساسي ديالو هو الجانب الانساني والانصاف. نعم اكيد اكيد. وحيثما كانت الإنسانية والإنصاف والكرامة فتمت وطن بالإيمان. نعم نعم فهمت. والناس اللي كيقسموا وباقي ديك التقسيمات المغلقة ديال ديار الإيمان والكفر، المفاهيم المغلقة وهذا، فهمت. هادوك كما قلت لك يا إما جهل مركب أو توظيف سياسوي في الجانب ديال التغليط وخلط الأوراق والتضليل. أكيد. وهذوك هما اللي كيعطوا الفراقشية ويعطيو الخارجية مخارج، ثم الاستدامة ديال الوجود ديالهم على الأعناق ديال البشر. كيتمستفدين وكيخلوا لهم مخارج ديال الاستفادة،
وكينتعشوا الوجود ديالهم الاستبدادي انا والطغيان. بغيت انا بغيت غير هذا الشخص اللي كيقول حنا عايشين هاد الشباب غادي للدول الدوله ديال الكفار. انا بغيتو غير يمشي يشوف المستشفيات في هاد الدول ديال الكفار. بغيتو غير يمشي وقعت لي انا مثلا، وقعت لي شي حاجه ياك السي بابا عبد الواحد، انا مرضت، ربي يسلط عليا شي حاجه، الله يحفظك ويسترك لنا. الله يستر الجميع. هنا كنعطيو غير امثله. عرفت. نعم. واش غادي نمشي ندق الباب ديال اش غندق؟ راه كتدخل مباشره، ما كاين لا باب لا كرياج لا والو، الباب محلول، كتوقف عليهم. انت في حاله حرجه اللي غيقول لك لا سير حتى الغدا ولا بعد غدا او لا خلص عاد غتجي عندك. ياخذوك سوغ بلاص اون 30 سكوند. كتدخل يا غدير عمليه يا غادي يشوفوا شنو عندك، وعاد حتى يعالجوك حتى يعطيوك الدواء حتى توقف على رجليك. وهذيك الورقه او هذيك لا فاكتور ديال داكشي اللي تقامت عليك كيصيفطوها لك 6 شهور موراها. وعاد كيقول لك عندك لا ميتيال راه غتاخذ اون بارتي على سيكوريتي سوسيال دو توت فاسون، حتى هي راه كتاخذ ديال لي كوتيزاسيون. هنا هذه هي لافونتاج في هذه البلدان. احنا شوف لا صار احنا في ما عندناش اسي بابا عبد الواحد، ما عندناش. شوف لا احنا في المستشفيات العموميه واللي هي ليست بعموميه. كيدخل الانسان اورجون، اسمع معايا، هذه ماشي جا في حاله عاديه، لا داخل، لا مدخلينه اورجون بمعنى مستعجل. بمعنى مستعجل. نعم. اول حاجه كيشوفوا معاه ولا مع المرافق ديالو. نعم. واش عنده لا ميتيال ولا عنده اومو. الا ما عندوش يمشي يخلص. كتخلص قبل ما يعالجوه. ماشي اومو، امو كاين هذاك اللي كتعفي لا سميتو ما عندوش كيمشي يخلص عاد فاش يشوفوه. نعم. كتخلص وانا هذه عمرها ما غتنسى ليا. والاب ديالي الله يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه، وفي كلينيك خاص عنده تومور ديال السيرفو، وراه بقى لي غير نهار يموت. وشنو قال لنا الطبيب؟ غتخلصوا دابا 7 المليون وغنهبطوه نديروا ليه عمليه والراجل ميت. ما كيتعاملش معاه كإنسان دخل، كيتعامل معاه كمدخول دخل. قلت لي شوف واش كتشوفوا والراجل عنده 67 سنه، الراديو سكانير كتشوفوا داك المرض الخبيث كدير الدماغ ديالو كامل، وغتهبطوه وغادي يطلعوا ساعه موراها غتقول لنا رحمه الله. وحنا خصنا نحطوا 7 المليون. ستوب. قالت اختي وعمي كانوا العائله حاضره، غنهزو با الله يرحمه، غنهزوه للدار غيموت وغنجلسوا حداه حتى يديموا الامانه امانته. وما كاملاش حتى 3 سوايع الاب توفي، الله يرحمه ويجدد عليه الرحمات يا رب. الله يرحمه ويرحم امه محمد، نعمه الله عليهم الى يوم الدين. نعمه الله عليهم الى يوم الدين. امين. كاين واحد الحاله مشابهه في صفي هذه شي 7 سنوات او 8 سنوات. نعم. ديال اب ديال احد الاصدقاء. نعم. دخلوه والسيد
قالوا له لا، كانوا غيحطوا لا سميتو نعم غير واحد الفرملي، نعم والسيد غادي باش يدي المستحقات. نعم هي واحد الفرملي لان شاف احد المرافقين ديال الابن، نعم نعرفوا، خلاهم عرفوا غادي الصندوق، هو يقول يسبقهم في الكولوار ويهضر معاه. قال لي شوف، ثقافي وجه الله، قال لي ما عندك ما تخلص. قال فوالا لي السيد ميت راه غيدخلوه ويبان لك هذاك الشيء تيتهز ويتحط من الجاج وغتسحبوا بالله نعم راحي ادو نعم السيد لدارو يتوفى. نعم فوالا نعم وصدق الله نعم والكلام. نعم دا أجل يلا خرجوا به الاسعاف الخاصه اللي جابته، يلا طلعاتو بهذيك لي زاباراي دوك دار سميتو لا حقاش كان ولدهم مول الامانه دا امانته، الله يرحمه يا رب العالمين. فهمت؟ بمعنى عندنا تجار تصور صبا بعد الواحد وشوف، ملي كيكون واحد المريض يعني ما بقات لي ناس عارفين هادشي كاملين عارفينه، وبالله عليهم والاب ديالي سيمانه مع 10 ايام معلقين ليه السيروم. علاش داك السيروم؟ غير باش يحسبوا عليك يعني لا فاكتور ديال النهار، وحنا قلنا ما كاين باس، ويعني الرجل الميت هما معلقين ليه السيروم. للاسف كاين بعض منعدمي الضمير، ايوا غير هما لا في الجانب ديال العدل في مجموعه ديال المهن ما فيهم الخطير في الامر هو في هذه المهن الانسانيه بحال مثلا الطب. نعم صعيب. راه كوارث لا سميتو. هذا الشيء كامل كنقولوا هذا الشيء للاسف ما بقاش معزول وما بقاش حالات معزوله. ملي كتشوفها عامه كتولي كتهضر على ازمه ديال الافساد اللي هي بنيويه. الخطير في الامر ما كنا نستحي ان نقول بانها بنيويه، ولكن بزاف على ان تهضر على حالات معزوله. ليست معزوله على ليست حالات معزوله اللي ما بقاتش حالات معزوله، يعاني منها الناس قاطبه في مختلف ربوع الوطن ومن مستويات متعدده. فهمت؟ فكتقول هذاك اللي ما عندوش دخل يحسن ليه الله العوان. اش بغيتي يدير الانسان؟ واش رخيصه عليه نفسه انه يلوح راسو في البحر يخمر براسو بوليداتو؟ راه ما حتى واحد ما رخيصه عليه نفسه. ولكن كيقول اللهم نغامر نقدر نسلك، هو هذاك ما سلكتش الغالب الله. شتي هذاك السبب على الواحد هما اللي كيقول لك لان ما عنده ما يخسر، ما عنده. اجي نقول لك السبب على الواحد. دابا هما كيقولوا على الهجره الجماعيه، انا كنسميها الانتحار الجماعي. انتحار الجماعي، الهروب الجماعي. انتحار ماشي الهروب، انتحار، لان ما عارف واش غتوصل ولا ما غتوصلش. نعم صح هذا انتحار. ايوا وديالنا الله ياخذ فيهم الحق، ضاربين الطب جاتهم اللقوه، الله يعطيهم اللقوه اون فوا بور توت. الله يعطيهم شي بلوى في ذاتهم وفي العزيز عليهم باش يجربوا الحر ديال المواطن. وحتى هذوك الغلمان ديالهم اللي باركين بالنقد على المواطنين لحقاش كيشوفوهم محط قصير. عوض يوجهوا سهام النقد حيث يجب. مقابلين المواطن العادي في هذا الجانب. علاش تهربان؟ ملاش هربان؟ لا لو لاقي الخير ما غيهربش على لا ساره. لو لاقي علاش يحضن ما غيهربش، ما غينتحرش كما قلتي.
الانتحار ولكن انا ما نعقلش علاش لا سميتو ليها غامر هذيك المغامره على ان تصيب. اما نعم ان خابت كيقولها هكا في قرارة نفسه غتلقاه كيقولها، كيقول لك نعم اما ان خابت المغامره فانا خايب اصلا. ما والو مي ما يعني ما عنده ما عنده. يخسر الا خسر في مغامره اللي تقدر تربحو. نعم كيقول لك الا خسرت ما عندي ما نخسر، انا اصلا خاسر. لهذا ندق نواقيس الخطر وهادشي خصو يدقوه بان المغاربه الناس كاملين. الناس الان مشاو ورجعوا بعض منهم، وكاين كذا وقعات غدا راه ما غيخرج حد. هادو راه قنابل موقوته كتصنعوا. والقادم اسوأ. الله ينزل اللطف ديالو يا في ربي القادم يا يا رب رب. يا لا ربي. ساره كنشكرك بزاف اختي، الصيبه بعد والوضع الواحد. ديالك والاريحيه انا ديالك. انا اللي كنشكرك بزاف، العفو ودائما احبك في الله، راك هادشي محبه عارفه. متبادله بكل فوالا اخوه ومشاعر متبادله اختي. الله يحفظك. شكرا. الله الله يحفظكم يحفظك. والسلام الله يخلي ويبارك لك ما فيك. عزيز عليك يا ربي العالمين. امين يا رب، وانتم كذلك اختي، ما كانت وتصبح على خير سي بابا علوه، تحياتي. الله يحفظك. لا لا انا الله باقي مازال في يحفظك. الاستماع حتى تكمل باش. تحياتي تحياتي لاله. تحياتي. مرحبا مرحبا. الو نكملوا اخواني اخواتي الاعزاء بعد التدخل ديال السي بابا عبد الواحد اللي هو دائما تدخل في المستوى. رجل يعني عنده واحد الثقافه عامه. شكرا سي بابا عبد الواحد. غير باش نكملوا اخواني اخواتي، ما عنديش بزاف ما نضيف، غير واحد هدرت عليه البارح على هذاك الشخص اللي هو مقيم في اسبانيا. مقيم في اسبانيا وهدر على الحاله الخاصه ديالو، وقال بان جدو اللي شكرا سي بابا عبد الواحد الله يرحم لك الوالدين، قال بان جدو عنده جنسيه اسبانيونيه. باه عنده جنسيه اسبانيونيه، هو 40 عام هو في اسبانيا. فوق ما دفعها او ما قالش، حتى ما قالش فوق ما دفع، هو كان حقا كتبت الفلان، كتبت الاداره الفلانيه، قالوا لي سير السفاره ولا القنصليه المغربيه. اذا هذا الشخص كيدعي انه حقوقي. ما عارفش حتى فين غادي يدير الطلب ديال الجنسيه، ويدعي انه 40 عام في اسبانيا. غير واحد النقطه اللي اشار ليها، ربما الا كانت بقى عندي، غير باش نذكركم باش تفهموا علاش داويين. الا ما كانتش عندي ربما مسحتها. ما بقاتش عندي. كنخوي شويه البيسي لان الساتور ملي كيكونوا الفيديوهات بزاف. الو قال بان تعطات واحد 3000 جنسيه اسبانيا لواحد العدد ديال اليهود. هادي جا هنا من كيقول اليهود، هنا اليهود راه ماشي اشخاص. اليهوديه راه دين، ماشي اسرائيل او لا يهودي جاي من شي دوله ولا. ولكن اللي هو ما عارفش او ما فاهمش او لا مكلخ الله اعلم، لان بزاف مكلخين مع الاسف الشديد هنا راه ما عارفش بان اليهود كانوا كتار. يعني اليهود الاسبان كانوا كتار في اسبانيا. راه منهم اليهود الاسبان اللي عاشوا في المغرب، ومنهم ازولاي هو اللي ما عارفش بان اسبانيا اليبوك كانوا فيها بزاف ديال اليهود، يعني من الدين اليهودي واخا. اذا هو بغى يدير ديك اللعبه ديال حقه ما تحقه، وهاد الكلمه هادي راه يقدر يتعاقب عليها في اسبانيا، لان سا سابيل دو راسيزم ديسكريميناسيون، ماشي غير لو راسيزم، كيقولوا لها ديسكريميناسيون. الو هنا
هو اللي ما عارفش مع الاسف الشديد. خلينا نقلب عليها ونقراها لكم بدون اخطاء، لان عندهم اسماء الاسماء شويه صعابين ديال هاد الناس هادو اللي تعطات لهم الجنسيه في اسبانيا من اصل يهودي. دقيقه غير كنتمنى نلقاها غير باش كلشي يستافد بطبيعه الحال. الو هنا دقيقه، اسمحوا لي واحد ان بيتيت سكوند غير باش نلقى. فوالا، قال بان اسبانيا منحت الجنسيه منحت الجنسيه لواحد العدد 3000 سي غيان دو تو. الو ديال اليهود منحت لهم اسبانيا الجنسيه، وما عارفش بان القانون كان فعل ماضي، كان قانون استثنائي في 2025 بدا وكمل في اخر 2025. الو طال شي عام. اذا هذا القانون اللي اسبانيا منحات لواحد الفئه ديال يعني اليهود، هو ما عرفش حتى شكون هما. هذا يعني هذا القانون كان استثنائي وكان خاص كيسميوهم في اسبانيا بسفارديين، اليهود السفارديين المنحدرين تاريخيا من اسبانيا، ومعروفه الاسماء ديالهم ازولاي بحال هكا، معروفه الاسماء ديالهم. وكان خاصهم ماشي غير تمنحت لهم غير هكاك، كان خاصهم يثبتوا الاصل ديالهم والارتباط سفارديين. فوالا سي بابا عبد الواحد اكزاكتومون. فوالا، كان ماشي غير تمنحت لهم غير هكاك عشوائيا، كان خاصهم يثبتوا الاصل ديالهم والارتباط ديالهم باسبانيا. وحتى هذا المسطره كان وجهها الحقوقي كان عندها اجل محدد ورهسالات fin 2025. غير كيطلعوا كيدويو وما كيعرفوش علاش داويين، انا الطبيب ديال راجلي سي ان جويف اسبانيول سميتو ازولاي، يلا اسبانيوني الاصل وكبر في المغرب وكيبقى الاصل ديالو يهودي اسباني وعاش في المغرب. الطبيب ديال راجلي لو ميدسان تريتون. اذا قبل ما غيدويو، قبل ما غتبقاو تهضروا وتحلوا فامكم حتى لودنيكم وتدوزوا المغالطات، سيروا قلبوا. 40 عام صاحبي، 40 عام في اسبانيا ما عرف والو ولا واه. واذا اتقوا الله، ماشي حيت انت مغربي الاصل. انا كنقول لك كاين قانون، يا انت ما تعطاتش لك جنسيه، جدك باك عنده الجنسيه، هنا فين غيقلبوا؟ واش الوقيته اللي تزاديتي انت باك كانت عنده الجنسيه، اولا باك خدا الجنسيه حتى تزاديتي انت؟ راه هادشي القانون. سيروا قلبوا وبحثوا، ماشي حيت باك سباليوني وغتقول علاش انا ما عنديش. لا، على الجنسيه ما كتعطاش اوتوماتيك، كانت كتعطى اوتوماتيك، كانت في لي زاني 60 و لي زاني 70 ما بقاش الجنسيه اوتوماتيك. وكاين نقطه اخرى، واش الوقيته اللي تزاديتي باك معترف بيك ومقيدك في الحاله المدنيه. ايوا سير قلب صاحبي، ولا بلا ما غاديش نزيد لك شي حوايج، لان منين كتقول بان خصك تمشي للقنصليه او للسفاره ديال المغرب باش تطلب الجنسيه،
هنا عرفتك باقي، وبلا ما نقول شي كلمه اخرى. سيروا تقراو وسيروا توعاو، وبلا ما تبداو تطلعوا وتبداو تضحكوا على راسكم وتضحكوا على اللي كيسمعكم. وهذوك اللي عطيك الميكرو التروطوار كان يطرح عليك بزاف د الاسئله، ولكن هو لا يهم الامر، هو ليسونسيال غيطلع المشاهدات. وسير عاود لخالتك كاينه ولا ما كايناش، يثبتوا له الاصول ديالهم، ارتباطهم باسبانيا اكزاكتومون اكيد. فوالا يعني هادي الشيء ماشي شي واحد غادي يجي يبدا يخربق ولا يبدا كاين قانون، وهذا القانون اللي ما عرفوش يمشي يقلب. وكاينين بزاف ديال الطرق باش نقلب ونبحث. انا خديت جنسيه فرنسيه بكل سهوله، ما جدي فرنساوي لا امي فرنساويه لا با فرنساوي، وخديتها بالعز وما تعذبت فيها ما تمحنت فيها، خديتها بواحد السهوله ما كتصورش وبسرعه. كاين اللي كيبقى هنا 10 سنين في فرنسا وكيتسنى 5 سنين نورمالمون، 5 سنين عاد كيعطيوك بطاقه ديال 10 سنين وعاد عندك الحق تمشي تطلب جنسيه. انا اول بطاقه خديتها كان فيها عام، ومشيت تسنيت واحد شويش، ما تسنيت والو، خديت البطاقه ديال 10 سنين اوتوماتيكمون، مشيت دفعت ودوزت امتحان شفوي و يعني كتابي وشفوي، وخديتها بواحد السرعه ما كتصورش. ما كانش عندي حتى 4 سنين اولا 3 سنين في فرنسا. هذا الشيء راه الحمد لله والشكر لله. قرينا واحد شويش، كنشكروا بلادنا قراتنا واحد شويه وما جيناش جهلاء، ولكن مع الاسف كاينين بزاف د الجهلاء وكاينين بزاف د الاغبياء. ولكن الخطير هو ملي كيخرج داك الغباء ديالو امام واحد البونجا. مع الاسف الشديد كنقول لكم شكرا على الحضور ديالكم. والسي بابا عبد الواحد كنشكرك، احبك في الله، والاخوان والاخوات اللي حاضرين معنا والغايب حاجته معاه، واللي في عطله سعيده بطبيعه الحال. الى اللقاء ان شاء الله بحول الله. تصبحوا على خير والى اللقاء.